أتيت إلينا على الرعد، أتيت إلى بطن العذراء أيها الغير المحوج، لم تنهاه لم تضمر اتفاقا أن تكون مساويا لله، لكن وضعت ذاتك وأفزت شكل العبد، وباركت طبيعتي فيك، وأكملت ناموسك عني، وأريت أبطلت الخطية بالجسد، أريتني قوة سلطانك، وهبت النظر للعميان، أقمت الموتى من القبور، أقمت الطبيعة بالكلمة، أظهرتني تدبير تعطوك، احتملت السماء